أهلا بيكم أحبائي في حلقة جديدة من برنامجكم غواص في بحر الكتاب المقدس. النهاردة أحبائي عايزة أبدأ بسؤال. ليه الرهبان والسواح يعشقون الذهاب إلى البراري والجبال؟ وليه المصورون أيضا المصورون للطبيعة يهووا أن يصوروا مناظر للجبال؟ وأيضا الرسامون الفنانين اللي بيرسموا الطبيعة، الرسامين بيرسموا الجبال في خلفية صورهم مع الخضرة والمية وما إلى ذلك. ليه يا أحبائي هذا العشق للجبال؟ في بعض الناس بتحب تنظر إلى الجبال، تستمتع بالنظر للجبال. في بعض الناس بتحب تتسلق الجبال، وفي بعض الناس بتحب تمشي على الجبال. يا ترى إيه السبب؟ ليه؟ الإجابة يا أحبائي ببساطة إن الجبال دي جزء من الطبيعة الخلابة التي خلقها الإله للبشرية ليستمتعوا بيها. الجبل في حد ذاته بيحسسنا بالقرب من الإله لارتفاعه وشموخه. أيضا الجبل نقدر نقول عليه رمز للصمود، للثبات، للعلو، للارتفاع، للاستمرارية. عشان كده بنقول إن الجبال محبوبة عند الكثيرين. والجبال يا أحبائي لو نشوف مثلا علم النفس بيقول إيه عن الناس اللي بيتسلقوا الجبال، إيه طبيعتهم؟ بيقول عليهم إن عندهم إيمان شديد بالنفس وثقة عالية في الذات، وعندهم شارب فوكس، يعني عندهم تركيز عالي جدا، وعندهم أيضا قدرة على مواجهة المخاطر، عنده قدرة عالية على مواجهة المخاطر، عنده بيقدر إن هو يتحكم في القلق وفي الضغوط. يعني نقدر نقول لهم مواصفات شخصية خاصة ومتميزة. أيضا حاول علماء النفس يدرسوا الناس اللي بيعيشوا في جغرافيا معينة، يعني مناطق جبلية أو مناطق ساحلية، وهل ده بيأثر على الشخصية ولا لا. وجدوا إن في علاقة المكان بطبائع الشخصية أو بخصال الشخصية الإنسانية. يعني وجدوا الناس اللي بيعيشوا في الجبال أو بيعيشوا في مناطق جبلية عندهم جرأة عالية جدا، وعندهم قدرة على مواجهة المخاطر، وعندهم يعني انفتاح للتجارب الجديدة. ولو تذكروا كلمتكم عن الشخصية الإنسانية في نظرية أبعاد الشخصية الخمسة، من ضمن هذه الأبعاد اللي هو الانفتاح على التجارب الجديدة، openness for new experiences. دي بتبقى عالية جدا عند الناس اللي عايشين في المناطق الجبلية. أيضا يا أحبائي بتبقى في المقابل عندهم صفة الانطواء أو العزلة، حب العزلة أو الانطواء. ده بالنسبة للناس اللي بتعيش في هذه الأماكن. طيب الجبال لها سحر خاص زي ما قلت، لأن فيها الشموخ، ودايما احنا في المثل الشعبي بنقول يا جبل ما يهزك ريح، يعني حاجة صامدة، حاجة قوية. تعالوا نشوف الجبال ومعانيها ايه اللي عايزة اكلمكم النهاردة في الكتاب المقدس، ونتكلم بأنواع الجبال وناخد بعض أمثلة من الجبال في الكتاب المقدس. الجبال في الكتاب المقدس لها رموز كتيرة، يعني منها مثلا إنها تشير إلى يد الله القوية التي تدعم شعبه. تعالوا نشوف بعض الآيات في الوحي المقدس تثبت هذا الكلام. يعني نشوف في مزمور 121 كلنا بنصلي بيه وعارفينه، بيبدأ المزمور ده بيقول رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني، معونتي من عند الرب. يبقى إذن هنا الجبال كمعونة للإله، كملجأ لينا في الشدائد. وفي مزمور أيضا بيكلم المزمور 18 بيقول إيه؟ بيقول الرب هو صخرتي وحصني، يبقى ملجأ وحصن ودعم من الإله. أيضا في مزمور 3-4 داود لما هرب من ابنه إبشالوم
قال هذا المزمور وقال بصوتي إلى الرب أصرخ فيجيبني من جبل قدسه، من جبل قدسه. وده إشارة إلى أن داود عنده إحساس أن الرب يستجيب له من الهيكل المقدس، من جبل قدسه اللي هو جبل صهيون. طبعا الرب موجود في كل مكان، ولكن زي ما بقول إحساس الإنسان بالجبل كشموخ وكصعود وارتفاع بينظر فيه إلى الله، وإن المعونة تأتي منه. أيضا الجبل يشير في الكتاب المقدس يا أحبائي إلى مكان محبب للرب، إنه يلتقي بأنبيائه، وهنشوف بعد كده لما ندرس نماذج لهذه الجبال. أيضا بيشير إلى العقبات أو الصعاب التي ممكن أن تواجهنا في الحياة، سواء كانت حاجات خارجية، عقبات أو عراقيل خارجية، أو داخل أنفسنا، ونتكلم برضو عن هذه الجبال اللي في داخلنا بعد قليل. طيب تعالوا نشوف ايه امثله الجبال في الكتاب المقدس. طبعا الجبال اللي ذكرت في الكتاب المقدس كثيره جدا، لكن انا هكتفي ببعض الامثله اللي ذات معاني خاصه في الكتاب المقدس. يعني مثلا ناخد جبل أرارات او جبل النجاه. ده هتلاقوه يا احبائي موجود في سفر التكوين من 6 إلى 9، اللي هو بنسميه جبل النجاه أو جبل نوح. طبعا عارفين قصة نوح وإزاي هرب بالسفينة، ربنا خلاه يبني سفينة بمواصفات خاصة وياخد معاه كائنات من أجناس مختلفة، طبعا كل جنس زوجين من كل جنس عشان يحفظ أجناس هؤلاء الكائنات. وأيضا لأن نوح كان بار ولم يتنجس بشرور العالم اللي كانت في هذا الوقت، ربنا حفظ نفسه ونفس زوجته ونفس سام وحام ويافس أولاده الثلاثة وزوجاتهم في هذه السفينة. بعد عام بعد انتهاء وزوال الطوفان اللي استمر تقريبا 5 شهور 150 يوم، وبعد عام تقريبا من مكوسه في السفينة نوح اصطدمت السفينة بعد زوال الطوفان بجبل أرارات. هذا الجبل عالي جدا، تقريبا ارتفاعه أكثر من 5100 متر عن سطح البحر. والعجيب في هذا الجبل يا أحبائي إنه متفرد، يعني ليس جزء من سلسلة جبلية، وإنما هو جبل متفرد مرتفع جدا، وفيه تمة النجاة وبداية جديدة للبشرية. عشان كده ده بيدينا معنى عظيم. هل إحنا فعلا ممكن نكون مع نوح في هذا الجبل، في جبل النجاة، وننجو من شرور العالم ونصل فعلا إلى الملكوت السماوي ولا لا؟ ده سؤال مهم نسأله لنفسنا ونشوف احنا فين من هذا الجبل، جبل النجاة. هل احنا عايشين بمحبة الرب ومخافته بعيدين عن شرور العالم ولا لا؟ جبل تاني يا أحبائي اللي هو جبل مورايا. جبل مورايا أو جبل مورايا ده معناه جبل رؤية الإله، وده هتلاقوه يا أحبائي، وده جبل بنسميه أحيانا جبل، أو هو بيعبر عن جبل الطاعة، إن إزاي اختبار الطاعة، إن إزاي ربنا اختار أو اختبر إبراهيم في أعز ما يملك في ابنه على هذا الجبل. وذهب، ويقول الوحي المقدس ذهب إبراهيم مبكرا إلى جبل مورايا عشان يقدم ابنه كما طلب منه الرب ذبيحة للإله. وده نجح أبونا إبراهيم في هذا الاختبار بامتياز، رغم ان اغلى ما يملك هو ابنه، لكن هو كان واثق وعنده ايمان ان ابنه اللي اوجده الله له من مستودع ميت، كان ابراهيم عمره 100 سنة وسارة 90 سنة، يستطيع ان يحفظه. وده بيدينا درس هذا الجبل يا احبائي، ازاي ربنا عايزنا نطيعه وعايزنا نحبه هو قبل اي شيء وقبل اي شخص، وهو يكون مالئ قلبنا. وإن مهما كانت الصعوبات والعقبات والتحديات الرب نثبت فيه، ولا يفصلنا أحد عن محبة المسيح أبدا يا أحبائي مهما كانت الصعاب. المقابل لهذا الجبل المريا هو جبل إيه؟ فكروا شوية كده في العهد الجديد. جبل مقابل لجبل المريا اللي فيه قدم
إبراهيم ابنه الوحيد كمحرقة للرب، هنجد جبل الجلجثة اللي فيه قدم إلهنا الصالح نتيجة حبه الفائق للبشر ابنه الوحيد يسوع المسيح الله الكلمة الظاهر في الجسد، قدمه ليرتفع على الصليب ليقدم الفداء العظيم للبشرية. عشان كده بنقول إن على الصليب تلاقى الحق والرحمة الإلهية معا، وفتح باب الفردوس للبشرية. السيد المسيح أشار إلى هذا الجبل وأشار إلى هذه الموتى التي سيموتها في يوحنا 2، أشار إليها يا أحبائي في أشار إليها السيد المسيح وقال أنا إن ارتفعت، هتجد ده في يوحنا 12:32 سوري، بيقول رب المجد وأنا إن ارتفعت عن الأرض أجذب إلي الجميع. وده اللي حصل، جذبنا كلنا معه على الصليب، يعني فتح لنا الفردوس، خلقنا، أصبحنا، رجعنا إلى طبيعتنا الأولى قبل الفساد قبل الخطية. هذا هو الذي حققه السيد المسيح له كل المجد على جبل الجلجثة المقابل زي ما قلت لجبل الموريا. تعالوا نشوف جبل آخر، جبل أظهر الله فيه مجده، جبل التجلي. يعني لو نشوف السيد المسيح، طبعا جبل التجلي انتوا عارفين قصة لما أخذ السيد المسيح بطرس ويوحنا ويعقوب وظهر مجده وأشرق نوره كالشمس وأكتر من نور الشمس، لدرجة إنهم ما قدروش يبصوا للسيد المسيح، وكان إلى جانبه موسى الذي يمثل الشريعة وإيليا الذي يمثل الأنبياء. وهنا سقطوا التلاميذ على وجوههم من شدة مجد الإله، وهو أظهر لهم بس قبس من مجده. ده جبل التجلي يا أحبائي. في أيضا جبل موسى أو جبل سيناء أو جبل حوريب بنسميه، أو أحيانا يلقب بجبل الرب، اللي هو مكان التقى فيه الإله بموسى وأعطاه لوحي الشريعة اللي كتبهم بأصبعه الطاهرة. هنا ده المكان المحبب زي ما قلت، وموسى صام 40 يوم هو وطالع هذا الجبل عشان يقابل ربنا، وعاش على الرب وحده إلى أن التقى به بعظمة الرب، ظهر له وكلمه وأعطاه لوحي الشريعة. ولو أن موسى أخطأ عندما عاد إلى شعبه لما لقاهم بعد غيبته في الجبل أنهم بيعبدوا عجل ذهبي، غضب وكسر لوحي الشريعة. الرب مرة تانية صعد موسى إلى نفس الجبل جبل سيناء وحصل على لوحي شريعة جديدين من الرب. هتلاقوا الكلام ده موجود في المرة الأولى في خروج 4 وفي خروج 24، وفي لوحي الشريعة الجدد هتلاقوهم في خروج 34. لو فكرنا ايه المقابل لجبل سيناء، المكان المحبب للرب لالتقائه بنبي موسى، وأيضا التقى بإيليا قبل كده في نفس هذا الجبل. التقى بإيليا بعد التقائه طبعا بموسى بسنوات كثيرة، التقى بإيليا، وإيليا عمل نفس الشيء، صعد إلى جبل سيناء ده وصام 40 يوم إلى أن التقى بالرب وكلمه الرب على هذا الجبل. المقابل لجبل سيناء اللي هو جبل الشريعة أو جبل موسى، هتجدوا جبل إيه في العهد الجديد؟ فكر شوية. أيوة مظبوط، هو جبل التطويبات أو جبل الموعظة. في جبل الموعظة أو جبل التطويبات ده كان أحد جبال الجليل، صعد إليه رب المجد يسوع المسيح وبدأ يكلم تلاميذه ويكلم الجموع ويكلمنا كلنا إلى الآن، ويعطينا تعاليم وشريعة العهد الجديد، التعاليم السامية التي لا يستطيع أحد أبدا
أن يتخيل أن يطبق هذه الشريعة إلا لو كان بنعمة ربنا التي أعطاها العهد الجديد فعلا. يعني مع الشريعة أعطيت النعمة في العهد الجديد حتى نستطيع أن نسمو وننفذ تعاليم السيد المسيح. ده جبل الموعظة أو جبل التطويبات، هتلاقوه في متى، يوحنا، إنجيل متى الإصحاحات من 5 إلى 7. لو تراجعوا كل كلمة قالها السيد المسيح تجدوا أنها دستور المسيحية. اللي عايز يفهم الإيمان المسيحي الحقيقي يذهب إلى متى 5-7 ويذهب إلى جبل الموعظة ويعرف ما هي شريعة العهد الجديد، عهد النعمة. أيضا هناك يا أحبائي جبل التجربة اللي تجرب فيه السيد المسيح بعد أن عمد من يوحنا المعمدان، أصعده الله إلى جبل التجربة، وبدأ بعد صيامه 40 يوم أخيرا جاع، فبدأ الشيطان يجربه في شهوات العالم، أولا شهوة الأكل وتعظم المعيشة والممالك وكل هذا، وحاول يختبر الإله. طبعا سمح الله بهذا لأنه كان إنسان هنا، الله الظاهر في الجسد إنسانا كاملا أيضا، فجرب من الشيطان وادانا درس قد إيه معرفتنا بالكلمة وثبتنا فيها ممكن يجعلنا ننتهر الشيطان ونتغلب عليه كما تغلب عليه السيد المسيح في التجربة، في جبل التجربة. أيضا من الجبال اللي موجودة يا أحبائي في الكتاب المقدس قلنا جبل التجربة وجبل المريا وجبل التجلي وجبل موسى أو جبل سيناء. ونقول أيضا إن في جبل مهم قوي، جبل مقدس اسمه جبل الزيتون. جبل الزيتون يا أحبائي ده كان مكان محبب قوي لرب المجد، كان بيحب يلتقي فيه بتلاميذه. كم من المرات قال لنا الوحي المقدس إن السيد المسيح جلس يصلي في هذا الجبل، على هذا الجبل، وبالذات في الأسبوع الأخير قبل الصلب كان مرتبط قوي بجبل الزيتون. أيضا كان بيكرز بالإنجيل وبالبشارة لتلاميذه وللجموع على جبل الزيتون. أيضا نقدر نقول إن جبل الزيتون سيشهد أيضا كما يقول الوحي المقدس المجيء الثاني للمسيح لإقامة الأموات. فده موجود في رؤية موجودة في الكتاب المقدس، إنه سيشهد المجيء الثاني للسيد المسيح هذا الجبل وهو جبل الزيتون. طيب جبل الزيتون هذا هو أيضا جبل الصعود يا أحبائي. السيد المسيح صعد بعد قيامته المجيدة من على هذا الجبل، من جبل الزيتون. فإذا ده جبل مقدس وله معاني عظيمة جدا، لأن بصعود السيد المسيح وقيامته قد تبررنا جميعا، كل من آمن بالسيد المسيح تبرر. في بقى جبال أخرى يا أحبائي في الكتاب المقدس تشير أو ترمز إلى العقبات والعراقيل والصعاب التي تواجه الإنسان في حياته، التي قد تكون داخلية وقد تكون خارجية. إذا كانت خارجية أنا بعتبرها يعني أسهل في التغلب عليها، وإن نستطيع بقوة الله الموجودة داخلنا أن نهزمها، نستطيع بكل سهولة. لكن الجبال الخطيرة يا أحبائي هي العقبات والجبال التي تكون في داخلنا. عارفين علم النفس عبر عن هذه الجبال الداخلية بأنها إيه؟ بأنها mountains in our inner landscaping. يعني في اللاندسكيب الداخلي لينا، في تكويننا الداخلي في جبال تمثل الايماجينيشنز بتاعتنا، تمثل افكارنا، تمثل جبال تكسم على صدورنا احيانا وفي قلوبنا. طب ايه الجبال دي اللي هي
قد تعقنا، وهي تعقنا بالفعل عن تكوين علاقة حقيقية بالإله. هديكم أمثلة، بعض الأمثلة من هذه الجبال. يعني مثلا قال علم النفس الحب التملك أو الاقتناء ليه بيعتبر جبل يؤثر على الإنسان؟ في علم النفس قالوا إن مع الوقت طبعا هذه محبة الأشياء وتملكها بتبدأ من الصغر. يعني في مقالة حلوة قريتها عن إزاي الإنسان فعلا الأشياء أو الصف بيؤثر فيه، والثينجز اللي بنمتلكها بتؤثر فيه، بتؤثر على الايدنتيتي بتاعته. العنوان Psychology of Stuff and Things، يعني سيكولوجية أو علم نفس الأشياء والصف الممتلكات. قالت إيه المقالة دي؟ كانت لكريستيان جاريت اللي عملها الكاتب لهذه المقالة، ضمنها أبحاث كتيرة جدا حتى في مجال النيورو ساينس. يعني في مجال النيورو ساينس في بحث من ضمن اللي اتقال في هذه المقالة قام به عالم نيورو ساينس اسمه كام، مع مجموعة من الكوليج بتوعه، عملوا تجربة على مخ الإنسان في منطقة في مخ الإنسان يا أحبائي في البرين نفسه، بنسميها medial prefrontal cortex، أو اختصار ليها MPC. في هذه المنطقة تختص بالتركيز على الذات أو الإحساس بالذات. يعني هذه المنطقة منشغلة بالتفكير في الذات أو الهوية الإنسانية. عملوا تجارب لما الإنسان بيجي يتكلم عن نفسه يسألوه سؤال، طب اوصف لنا أنت مين أو أنت إيه؟ يبدأ الإنسان يتكلم عن نفسه، بيحب إيه، بيكره إيه، قيمه إيه، مبادئه إيه. لقوا ان اللي بيكون موجود طبعا وبيشتغل في المخ هي هذه الاريا اللي هي ميديال بريفرونتال كورتكس. لكن في نفس الوقت وجدوا ان لما يبدا يتكلم الانسان ايضا عن ممتلكاته او ما يملك، تبدا هذه المنطقه تشتغل وتبقى involved في الموضوع ده. ايه معنى الكلام ده؟ معنى الكلام ان حصل هنا نوع من الاسوسيشن، الاتحاد بين قيمتك انت ومن انت وبين ما تملك. ودي الخطورة. يبقى أصبحت تقيم نفسك من خلال إيه؟ من خلال ما تملك. ده بالظبط بيفكرني بعبارة لا أنساها قريتها في كتاب The Principles of Psychology لعالم نفس مشهور قوي اسمه ويليام جيمس. قال إيه في العبارة دي على حد تعبيره؟ أن الإنسان السلف بتاعته هي عبارة عن مجموع ما يسميه ممتلكاته أو هز، يعني الأشياء اللي ملكه. يعني معنى كده ان الانسان اصبح هناك نوع، ومع الوقت الحكايه دي بتكبر في الانسان يا احبائي. كل ما يمتلك اكتر ويقتني اكتر كل ما الجبل ده يكبر بداخله ويصبح زي ما قلت عائق في تقييم ذاته، في معرفه نفسه، في ايضا اهم شيء تقيم به نفسك ليس ما تمتلكه، ليس العربيه ولا المال ولا البيت ولا الثروه ولا كل هذه الأشياء، إنما ما تقيم به نفسك بطريقة صحيحة هو من أنت، ما هي قيمك، أنت بتدافع عن إيه من قيم ومبادئ سامية، أنت معطاء في المحبة ولا لأ، أنت كيف ينظر إليك الإله، أنت إنسان محب، إنسان تسير مع الإله، تقدم مشيئة الإله، كيف ينظر إليك الإله. ده التقييم الحقيقي يا أحبائي للنفس الإنسانية، وليس الممتلكات أو الأشياء. لكن مع الأسف زي ما قلت إن هذا الجبل يكبر بداخلنا مع الوقت ويصبح عائقا في بلوغ علاقة حقيقية أو الوصول إلى علاقة حقيقية مع الإله الحقيقي. من ضمن هذه الممتلكات أشياء كثيرة، من ضمنها المال أيضا، محبة المال. ده جبل كبير قوي داخل بيخش ضمن حب الامتلاك. وربنا قال لنا لا يستطيع الإنسان أن يحب سيدين، المال والله، أو أن يعبد سيدين، المال والله.
لابد أن يحب واحد ويكره الآخر. عشان كده هذه هي الجبال، أو هذا هو الجبل الذي يقف بداخلنا وفي الإنر، زي ما قلت لاندسكيب بتاعنا. ما هوش فيزيكال جبل، ما هوش جبل موجود في الطبيعة، وإنما جبل موجود بداخلنا. حد يقول لي طيب في جبال أخرى؟ أيوة في جبال أخرى كتيرة، يعني في الكبرياء، في الإدمان جبل، ممكن بعض الناس مع الأسف تخش في مجال الإدمان. ممكن الانحرافات الجسدية في الشهوات الجنسية أو المثلية، ناس دخلت فيها. يا ترى هل في ناس قدرت تتخلص من هذه الجبال، جبال الإدمان أو المثلية الجنسية أو الكبرياء أو حب التملك؟ كل هذه جبال، هل في ناس قدرت تتخلص منها؟ أيوة في ناس قدرت تتخلص منها، لكن إزاي؟ ليس بالقوة ولا بالقدرة، بل بروحي يقول رب الجنود. سلم نفسك لربنا، سلم نفسك، اطلب إليه أن يخلصك ويزيل هذه الجبال، فتزال كالشمع من داخلك. وهنشوف إزاي دلوقتي من خلال شواهد الكتاب المقدس. يبقى حب التملك زي ما قلت لما بيكبر في الإنسان بيدخله في متاهات كبيرة وبيبقى جبل وعائق. مش بس كده، الانحرافات زي ما قلت في الشهوات الجسدية، الكتاب المقدس نبهنا يا أحبائي قبل علم النفس بكتير، نبهنا إن هذه الأشياء خطرة علينا، إن احنا نعيش في العالم ولكن لا نجعل العالم يعيش بداخلنا. عشان كده الجبال دي ما تتكونش لو انت العالم مش جواك، الجبال دي مش هتتكون. حذرنا الكتاب المقدس وقال لنا ايه في يوحنا الرسالة الأولى ليوحنا الإصحاح الثاني، الآيتين من 3 آيات من 15 ل17، بيقول لنا ايه الوحي المقدس؟ لا تحبوا العالم ولا الأشياء التي في العالم. إن أحب أحد العالم فليست فيه محبة الآب. ده ضد ده على طول. إيه كمان يكمل؟ لأن كل ما في العالم، هو إيه اللي في العالم يا أحبائي؟ شهوة الجسد، شهوة العيون، وتعظم المعيشة. عارفين بمناسبة شهوة العيون دي، كل الماركتينج اللي موجود في العالم، كل عمليات التسويق ومحاولة الترويج للبضائع والميديا بتشتغل على ايه؟ بتشتغل على شهوة العيون دي. ازاي تجذبك كإنسان انك عايز تمتلك ده، عايز تعرف ده، عايز تجرب ده، عايز تقتني ده. هو دي شهوة العيون اللي بيلعب عليها الماركتينج زي ما قلت، والسوق كله والميديا كلها، انها تجذبك ازاي كإنسان. إلى جانب نكمل الآية، لأن كل ما في العالم شهوة الجسد، شهوة العيون، وتعظم المعيشة ليست من الآب بل من العالم. كل ده من العالم، والعالم يمضي وشهوته، وأما الذي يصنع مشيئة الله فيثبت إلى الأبد. ده اللي احنا عايزينه. لما تثبت في ربنا كجبل يا أحبائي، يبقى الجبل هنا هو جبل إيمانك، جبل ثبوتك في الرب. هذا الجبل لا يتزعزع أبدا. وهنشوف الكتاب المقدس قال إيه عن هذا الجبل، إنه كجبل صهيون، اللي ثابت في ربنا كجبل صهيون لا يتزعزع إلى الدهر، لا يمكن يتحرك ولا يمكن يتزعزع أبدا. نكمل الآيات. يبقى العالم يمضي وشهوته، أما الذي يصنع مشيئة الله يثبت إلى الأبد. لو تعمقنا يا أحبائي إن كل شهوات الجسد وشهوات العيون وتعظم المعيشة كلها مبنية على إيه؟ مبنية يا أحبائي على حب العالم، على إن الغريزة تغمر الإنسان، على إنها هي تبقى المحرك الأساسي ليه. عشان كده كل ما بنتقدم وكل ما بنزداد في رغبتنا وشهواتنا الجسدية وفي شهوات العيون، بيحصل عندنا إيه؟ الجبل ده يكبر ويكبر، وبعد كده ننحرف بقى في سلوكياتنا. يعني نقول
ما من مزيد، ما من جديد. فيبدأ الإنسان ما يشبعش حتى بشهواته الجسدية الطبيعية، ولكن يبحث عن إيه؟ عن أشياء غير طبيعية، فينحرف في شهواته الجنسية وينحرف إلى المثلية وما إلى ذلك. أو إنسان يدخل في جانب آخر، في الكبرياء، التعظم، يفتكر نفسه إنه هو حاجة كبيرة قوي، وإنه هو ما بعد علمه علم، وإنه هو رب لنفسه، وإنه يرفض أحيانا بأفكار الحادية الرب في حياته، ويقول لا، ربي أنا هو ذاتي، ربي أنا هو العلم، أنا بصدق العلم. وإن ربنا ممكن ينحرف ويقول ربنا مش موجود، أو يؤمن بوجود قوة خالقة لكن لا يؤمن بدين، ما عندوش خريطة بتوصله لربنا، ما عندوش الكتاب المقدس يوصله بربنا، مش مؤمن بكلماته. ومن هنا بيأتي الكبرياء، بيودينا لإيه؟ بيودينا أحيانا إلى أفكار واستنتاجات خاطئة ممكن تبعدنا بعيدا تماما عن الرب. والكبرياء كجبل يا أحبائي داخلنا، نبهنا عليه الكتاب المقدس وقال لنا أن الله يقاوم المتكبرون، يقاوم المتكبرين. ربنا ما بيحبش الكبرياء أبدا. تعالوا نشوف شاهد في الكتاب المقدس بيكلمنا عن إن إزاي الكبرياء تعتبر عائق يا أحبائي شديد جدا، وجبل يفصلنا عن محبة الله ويفصلنا عن الإله. تعالوا نشوف في أرمية 13، في أرمية 13 من 15 ل16. الآيات بتقول إيه؟ جميلة جدا. أرميا النبي كان خايف قوي على شعب إسرائيل، كان خايف على كل المؤمنين، كان خايف على شعب الله، وبيقول لهم احترسوا من التعظم ومن الكبرياء. قال لهم إيه؟ اسمعوا، اصغوا، لا تتعظموا، لأن الرب تكلم. اعطوا الرب إلهكم مجدا قبل أن يجعل ظلاما، قبلما تعصر أرجلكم على جبال العتمة، فتنظرون نورا فيجعله ظل موت ويجعله ظلاما دامسا. خطيرة جدا الآيات دي يا أحبائي. إيه معناها؟ معناها أن الإنسان الذي لا يسمع لكلمة الله، الإنسان الذي لا يتضع أمام إلهه، والذي يتحكم فيه جبل الكبرياء في داخله، يسقط في ظلمة. وعايزة أقول لكم إن هذا ما يحدث بالفعل لبعض الناس مع الأسف. عارفين أرميا النبي قال إيه بعد ما قال هذه الآيات دي؟ قال إن لم تسمعوا لي، يعني إن لم تطيعوا اللي أنا بقوله، إنكم تسمعوا وتصغوا للإله لأنه يتكلم، تبكي نفسي عليكم. بتبكي نفسه مرة على الناس الذين لا يتعظوا ويتمادوا في كبريائهم وفي تعظمهم وفي رغبتهم بأنهم يبقوا آلهة لأنفسهم. دي مشكلة كبيرة بتقابلنا، وبالذات في العصر الحالي يا أحبائي. الناس انحرفت فكريا كتير قوي، في ناس بعدت عن ربنا، في ناس بعد ما كانت مؤمنة ألحدت وتركت الإله، وفي ناس عندها أفكار تعيقها، زي ما قلت، أفكار وشهوات وشهوة عيون وشهوات جسدية كجبال بداخلها، حب مال، حب تملك، كل ده بيبعدك عن ربنا. في ناس عندها الإدمان، مشكلة كبيرة. في ناس كتير عندها القلق، عندها الخوف، كل دي جبال داخلنا. إزاي نزلها؟ إزاي نتخلص منها؟ هقول لكم إزاي. أول حاجة يا أحبائي، عشان تتخلص من هذه الأشياء لازم تعرف إن ربنا هو الوحيد الذي له الأثوريتي وله الباور أن يخلصك من هذه الجبال، أن يزيلها كالشمع،
زي يدوبها زي ما يذوب الشمع تماما. ازاي ربنا ممكن يعمل كده داخلنا؟ لو انت اشعلت واحييت الروح القدس بداخلك، لو انت حسيت بالروح القدس داخلك، هذه القوة التي اعطاها لك الرب تستطيع ان تتغلب على هذه الجبال. لان الرب يقول لنا ليس بالقوة ولا بالقدرة لكن بروحي يقول رب الجنود. تستطيعوا أن تتغلبوا على كل صعاب. والسيد المسيح قال لنا تستطيعوا أن تنقلوا جبالا وتطرحوها في البحر إذا كان لكم إيمان، وتصلي إلى إلهك ودون أن تشك وتكون مؤمنا. في الحالة دي تستطيع أن تنقل جبالا وتطرحها في البحر. وده حدث بالفعل بإيمان سمعان الخراز والأنبا ومجموعة الشعب المسيحي. تمت معجزة نقل جبل المقطم. تحرك هذا الجبل فيزيكالي، جبل عظيم وكبير تحرك، فما بالكم بالجبال الداخلية؟ يستطيع الرب أن يذيبها داخلنا، يعطينا القدرة أن نتغلب عليها. تعالوا نشوف إزاي لو تمسكنا بالسيد المسيح، تمسكنا بإيماننا وثبتنا في السيد المسيح وهو فينا، لا شيء يسوءنا أبدا. تعالوا نشوف آية في أشعية تنبأ عن السيد المسيح قبلها بمئات السنين، وقال إيه؟ قال عن المؤمنين لا يسوءون ولا يفسدون، يعني مش ممكن يفسدوا أو يسوءوا، في كل جبل قدسي. هيبقى الرب حافظهم، لأن الأرض تمتلئ من معرفة الرب كما تغطي المياه البحر أو البحر. يعني زي ما المية بتغطي البحر، العالم كله والأرض ستعرف الإله. سيبشر بالإنجيل للخليقة كلها، سنمتلئ بمعرفة الإله. وهنا بس هنستطيع أن لا نسوء ولا نفسد ونتغلب على كل جبال موجودة بداخلنا يا أحبائي. تعالوا نشوف مزمور كمان جميل جدا، المزمور 96:5. بيقول إيه الوحي المقدس؟ بيقول ذابت الجبال مثل الشمع قدام الرب، قدام سيد الأرض كلها. أمين أمين. الرب قادر أن يزيل هذه الجبال إن كانت عقبات خارجية أو كانت جبال داخلنا، الله قادر أن يزيلها يا أحبائي. هكتفي بهذا القدر في هذا اليوم يا أحبائي. أرجو أن تكون كلمات هذه الحلقة سبب بركة لكثيرين من أحبائي الذين يستمعون إلي ويشاهدونني، وأنا واثقة من أن كلمة الرب لا ترد أبدا فارغة. تمسك بالرب، صلي من كل قلبك، سيجعلك تنتصر وتتغلب على كل الصعاب، على كل الجبال التي تكسو على صدرك وعلى قلبك وتشغل فكرك وقلبك. صلي من كل قلبك بكل ثقة وبمعرفة تامة وبيقين كامل أن الصلاة تعمل تأثيرا، أن صلاتك لها استجابة، وأن الرب فعلا يستطيع أن يزيل كل الماونتنز التي قبالك والتي تقف عائقا، يزيلها من داخلك أو أمامك، ويمهد الطريق والعقبات، ويصير الأرض سهلا أو العقبات والعراقيب تصير والهضاب تسير سهولا كما قال الكتاب المقدس. إذا شاء الرب وعشنا يا أحبائي نلتقي مع بعضنا في حلقة جديدة بإذن الله، وإلى أن نلتقي أترك معكم سلام الرب الذي يحفظكم من كل شر.
والذي يستطيع بقوته وبقوة روح الله داخلكم أن تقضي وتزيل كل الجبال التي تقف كعقبات في سبيل تكوين علاقة حقيقية بينك وبين الإله، بينك وبين السيد المسيح له كل المجد. أحبائي، إلى أن نلتقي في حلقة تالية، لكم مني كل الحب وكل سلام. سلام أحبائي.